السلام عليكم الشباب من امريكا، بالضبط نيو جيرسي. دابا غادي ان شاء الله نيويورك. المهم ما علينا، ال concept ديال الفيديو ان شاء الله هو انه غنعاود لكم كيفاش l'histoire، كيفاش دفعت الفيزا وكيفاش فكرت انني ندفع الفيزا. هذا الفيديو هذا غيكون بلا مونتاج بلا والو، باش لا نبقى نتعذب في المونتاج. المهم ما علينا، انا وواحد الدري الشريك كنا مريحين، فكرنا اننا نمشيو للميريكان. علاش لا ما نمشيوش للميريكان؟ قلت لي ريح، كاين واحد الدري صاحبي هو اللي غيدفع لينا. قال لي صافي سير على الله. عيطت للسيد، قلت لي اللي كاين هو اللي كاين. قال لي صافي ندفع لكم. عطانا المعلومات ديالنا، شنو عندنا، شنو كنملكو، شنو ما عندناش، الضمانة ديالنا، اللعيبات. عمرنا ال formulaire ديالنا صافي، ويقول لنا شهر فلان فلانيه عندكم المقابله. OK، هنا مزيانه. انا تخيلوا معايا، قسما بالله اذا كنقول ما مقبولش، ما عند حتى نسبه 1% ما مقبولش. علاش؟ حيت ديما عندي فكرة انه اوروبا ولا امريكا كتبان لنا صعيب وماشي اي واحد يقدر يمشي ليها وكذا، فهمتوني؟ المهم ما علينا، نهار المقابلة داخلين، المهم داخلين بحوايج عاديين. هذه النصيحة اللي غنصحكم، نهار المقابلة ان شاء الله سير بحوايج normal. اما داك costume وقميجه وداك الشيء ما عندهمش مع البريستيج، حيت غيعرفوك انك كتصنع عليهم وهما كيبغيو العفوية في المقابله. نقول لكم انا شنو دفعت، اما شنو خاص يكون عندك باش تقبل، داكشي كيبقى ديالهم همايا، ماشي ديالي انا ولا ديالك نتايا. المهم انا دفعت لهم الدار، دفعت لهم الطوموبيل، دفعت لهم واحد اللعيبة عندي كان المهم خدام عليها في المغرب، وصافي. انا déjà عندي الباك، عندي واحد البركة في البنك، يعني المهم هادشي راه كافي الحمد لله. ولكن كيبان لي هادشي ما كافيش. وانستغرام، دفعت لهم ال social media، انني امشي تما غنصور الناس الاجواء وكذا ديال الميريكان. المهم ما علينا، الدار واعرة الدار، الله يرى الدار واعرة تبارك الله. المهم واحد الدار اخرى عاوتاني، انا غادي كنعاود لكم وكنوريكم في الاجواء تبارك الله. المهم فين خليناها؟ القنصليه صافي دخلنا درنا المقابلة. شنو غتمشي دير في ميريكان؟ هذا هو السؤال متداول اللي ديما كيتطرح. اول مرة غنلقى مشى في ميريكان، قسما بالله ما كاينش مشاش كيدوروا هنا. في المقابلة شنو كتقول؟ شنو كيسولوك؟ شنو السؤال اللي كيسولوك؟ شنو غتمشي دير في ميريكان؟ كتقول لهم شنو غتمشي دير في ميريكان، كيقول لك عاوتاني واش عندك شي واحد تما، كتجاوبهم. واش شحال كتشد في الشهر، شحال كتخلص، كتجاوبهم. يعني شي اسئلة ساهله وبساط، ولكن انت خاصك تعرف كيفاش تقنعهم وصافي. المهم ما علينا، المعيشة هنايا بين وبين زوينة. الا بغيتي تعرف كيفاش تعيش راه غتعيش، بغيتي تبقى تخسر فلوس تخسر فلوس. شنو هما هاد اللعيبات؟ الرزق الرزق. للزو خليوش الرزق هنايا، شوف شوف نخليو الرزق هنايا. هذا الرزق، هذا الرزق خاصك تهزو، ما خاصكش تخليه. هلاو نكملوا الاخوان. plan ديال القنصليه شنو هو؟ ال plan ديال القنصليه كيسولوك فاش تمشي دير في ميريكان، شنو كدير في حياتك، فاش خدام، عندك شي واحد هنايا في ميريكان، شحال كتخلص. المهم هاد الاسئلة هادو. المهم ما علينا، دابا ندوزو المعيشة في ميريكان. معيشة زوينة ولكن خاص تحسب بالدولار ماشي بالدرهم، ما تبقاش تقارن لي الدرهم مع الدولار. الا كان عندك شركة في المغرب غتنفعك، كان عندك واحد ال salaire مزيان غينفعك، كنتي influenceur المهم مشهور حتى هي غتنفعك. السوابق ما تدوش عليهم، واخا يكون عندك سوابق تمشي. شي بالنسبة للسوابق، واخا يكون عندك في البلاد تمشي للميريكان. الميريكان ما عندهاش علاقة بالسوابق او داكشي. شنو اخر عاوتاني؟ غنخلي لكم السيد هنايا، هادشي كامل والاهم غنخلي لكم السيد انستغرام ديالو هنايا، قسما بالله ما اشهار. الا نتوما بسبابكم غنبارطاجي معكم السيد وغنقول لكم هو هذا، دخلوا دووا معاه ولا غيتكلف لكم بكل شيء. وهذا ما كان، والله يسهل الجميع. وبغيت ندوركم في ميريكان، نضرب لكم دويره، نضرب لكم واحد الدويره. نمشيو ل Times Square، نضرب بكم دويره زوين. انتم شوفوا، خلوا لي الاسئلة تاعكم من تحت، اي سؤال غنجاوبكم عليه. وهذا ما كان، حيت انا ما عارف شنو باغي تعرفوا نتومايا. قلت ندير هذا الفيديو باش تكونوا يعني تكون امور واضحة ونوضح لكم شي لعيبات اللي بساط، واللي بغى يعرف شي لعيبات يكتبها في commentaire. وتحياتي للجميع والله يسهل اي واحد. الشباب، خديت اللعيبة هذيك، المهم الروز والدجاج عند المصريين هنايا، حيت هما عندهم ديك الطوابل. خديتهم تقريبا مع 10 دولار، 100 درهم ديال. وهذا ما كان، تحياتي للجميع. الشباب، هذه هي Times Square، البلاصة المعروفة في نيويورك كامله. هي هاد البلاصة اللي يصوروا فيها ويديروا فيها فيديوهات. غنضرب لكم واحد الدواره دابا ونوريكم الاجواء. اجواء ناضيين الصراحة هنايا، داكشي amazing. هاها المهم ما ندير لكم لا مزيكا لا والو، استمتعوا ليا بالاجواء والتنفس ديالهم، كيفاش كيتنفسوا، الاصوات الرطيطبه ديالهم هنا. المهم هاي Times Square ياك. شباب، كنتسركل بيكم، كنضرب بكم دويره وبحال مخرجكم معايا، قسما بالله. ها انتم، يلا يلا معايا، يلا يلا تشوفوا الاجواء. ايوا هذه هي الحياة، مرة هنا ومرة لهيه. Thank you, thank you very much. وهنايا نقدر نقول لكم فيديو سهلة، وتحياتي لكم كاملين، الله يسهل اي واحد ان شاء الله كاملين تجوا هنايا هاد البلاد السعيده. La vie elle est belle من الاخر. هاي ان شاء الله والدراري، peace.